الله الرحمن الرحيم سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. نتيجة للصواعق. ويقول رب العالمين: ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره. طبعا ذكرنا مرات عديدة أن الكون شاسع الاتساع، مليء بالأجرام. هذه الأجرام كلها تتحرك بسرعات هائلة، أكثر من حركة وأكثر من مدار، دون أن تصطدم ودون أن ترتطم، وأن الله تعالى يمسك هذا كله بعلمه وحكمته وقدرته، وأن قوانين الجاذبية التي تربط هذه الأجرام مع بعضها البعض بإحكام مسافاتها وحسابات كتلها يعني قانون وضعه ربنا تبارك وتعالى، وأن هذا القانون ليس ساريا فقط على الكتل الكبيرة، على الأجرام الكبيرة، بل يعني نجد هذه القوانين تتحكم أيضا في اللبنات الأساسية للمادة في داخل الذرة، فنجد القوى النووية الضعيفة والقوى النووية الشديدة والقوى الكهرومغناطيسية. كل هذه أنماط من القوى سخرها ربنا تبارك وتعالى للإمساك بأطراف السماوات والأرض. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، لأنه لو لم يكن هناك أمر من الله بذلك ما قامت السماوات والأرض على الإطلاق. ولذلك يقول ربنا تبارك وتعالى في مقام آخر: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. يعني كما أنه يمسك بأطراف السماء على تعدد أجرامها وحركاتها ودورانها دون اصطدام وارتطام، إذا صدر الأمر من الله بالبعث سيخرج كل الخلق كما تنبت البخلة من حبتها تبعا لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. طبعا الإشارة للإمساك بأطراف السماوات والأرض تنفي يعني تكذيب المكذبين لعملية البعث. يقول: الذي أمسك بهذه الأجرام دون ارتطام ودون اصطدام هو الذي سيبعث كل ميت ويحشره ويحاسبه حسب برنامجه سبحانه وتعالى. وله